السلام عليكم يمه. هلا والله. ايش حالس؟ بخير حبيبي. اساس طيبه، كيف صحتك؟ الله يسلمك، كيف؟ ايش هالرقم الغريب؟ هذا رقمي مو مسجل. ما طلع لي اسم. ما ادري والله. طيب اسمعي، بقول لك موضوع سريع، باخذ رايس فيه. لا لا، موضوع طيب كويس، الامور طيبة. جالس افكر اني سلمس الله، اصبري، موضوع يضحك. تدرين ليش يضحك؟ ان العيال كلهم يقولون مصدومين، ليش يا احمد وين سلامات؟ بس انا احس انه بسيط، باخذ رايس. قاعد افكر اني اتزوج يا امي اربعة بنفس اليوم. ما يجوز. ليه؟ ما هو في الشرع هذا عندنا. الشرع محلل اربع. محلل الأربع، بس مو كلهم نفس الوقت. طيب كلهم بنفس الصاله. السؤال، أنت قاعد تختبرني؟ أنت قاعد تثبت وتسجل صوتي؟ ولا تشك، اكيد تعرفين. ايوه اسجل والله اسجل، بس مو قال اسمه حرام. ما أنا ما قلت حرام، بس أنا أعرف إنه ما يجوز كذا. حتى ولا تفرق. اكيد ما تبغاك تاخذ اربعه. طيب امه، ينفع اتزوج اربعة بنفس اليوم؟ الحين بيسمعونك البنات، ما حد بيوافق عليك. انا فاتح speaker، ناصر يقول مسوي لي تحدي اني اقنع امي اني اتزوج اربعة بنفس اليوم، قلت مستحيل. أنا واحدة على شروطك ما لقيت. ليش تضحكين يا امه؟ تكفين امه، ليش؟ والله ما يصير، اقسم بالله قاعد تفضحيني كذا. يتشرط مشايع. طيب اسمعي اسمعي. تبي ملتزمة محافظة وأشياء. اكيد امه، كل واحد يبغى ملتزمة محافظه، طبيعي. هذاني بس تبي أربعة، أجيب لك أنا واحدة ويلا. خلاص جعلني الدرجونس انت، يجزاك الله الله خير يا يسلمك. رب. يسلمون عليك العيال كلهم، مع السلامه. كلهم كلهم. الله يحفظها لك يا رب.